أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان توصلكوا كل الفيديوهات، وياريت لايك للفيديو. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. سلام عليكم على كل اللي بيشوفونا، يا رب تكونوا بخير وفي احسن صحة وفي افضل حال. اخواني واخواتي في الله، باذن الله جايبه لكم النهارده وصفة طبيعية لعلاج الكحة والسعال عند الاطفال والكبار، وان شاء الله تختفي الكحة بفضل الله في 3 ايام بعد استعمال الوصفة ديت والمداومة عليها. يلا نبدأ على بركة الله كده سريعا. الطريقة: هناخد معلقة كبيرة من الزنجبيل، والزنجبيل اللي هو المطحون بيوسع الشعب الهوائية وبيطرد البلغم. كمان هناخد معلقة كبيرة من الطحينة السائلة، وما تستغربوش من استعمال الطحينة في الوصفة، فأثبتت التجارب بفعاليتها في علاج الكحة والسعال. اتعملت تجارب كتيرة على الوصفة ديت لعلاج الكحة، والطب البديل أثبت فعاليتها في علاج الكحة. وهناخد معلقة كبيرة من زيت السمسم، وهنخلط المكونات مع بعضها، وهنضيف لها كمان معلقة كبيرة من زيت الزيتون. يا ريت زيت الزيتون يكون أصلي ويكون بكر. زيت الزيتون يعني ليه فوائد رهيبة للجسم وللشعر والبشرة، لابد من استعماله يوميا. المكونات ديت كل مكون لوحده ليه فوائد كتيرة جدا في علاج الكحة، ولما نضيف المكونات ديت مع بعضها بيبان تأثيرها بشكل رهيب في علاج الكحة والسعال وكمان نزلات البرد. وهنضيف بقى معلقة صغيرة من حبة البركة، وحبة البركة وصانا بها الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: الحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام. والأمراض اللي بتداويها الحبة السوداء اللي هي متعلقة بالرطوبة زي علاج الكحة والسعال. هنمزج المكونات مع بعضها بشكل جيد كده. الوصفة بقت جاهزة عندي للاستعمال. ازاي بقى هنستعملها؟ هنستعملها مرتين في اليوم. هناخد معلقة كبيرة على الريق قبل الاكل، ومعلقة قبل النوم، يعني هنستعملها مرتين صباحا ومساء، وان شاء الله في خلال 3 ايام مع المداومة على استعمالها مرتين يوميا، في خلال 3 ايام هتنتهي الكحة والسعال عند الاطفال والكبار، ومش هيبقى فيه اي معاناة من الكحة ان شاء الله. الوصفة ديت لما تجربوها باذن الله هتعجبكم، واكتب لكم المقادير بالتفصيل في صندوق الوصف وكمان اخر الفيديو. ودي كانت نهاية فيديو النهاردة. يا رب الفيديو يكون عجبكم، يا رب اكون افدتكم. ما تنسونيش من صالح دعائكم، ويا ريت لايك للفيديو. بحبكم جدا، اشوف وشكم بخير الفيديو الجاي. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.